الكلمة للسيد ميشون طاهر. Oui الرئيس، راني شاعل شمعة اليوم الرئيس، تاع الشمعة تاع النايب هذا اليوم. رئيس، قبل ما نهضر معك زوج كلمات، انا ما راح ندخل في الوزير هذاك، ما راح نهضر عليه ما والو. انا ما تقول ما تفهمش كاع، ما نبقاوش متعايرين انا وانت، راك الله يبارك رجل ثالث في الدولة وانا راني نايب. الموضوع، تفضل. ايه، ما نبقاوش ندخلوا، خليني نعبر على روحي بدقيقة، عطاني الحق 5 دقائق نهضر. ما نتكابشوا، ما نظلوا ما في امور. انا ما الوزير والله ما راح نهضر عليه، إيه، هذيك يدبر راسه، هذيك هدرنا خلاص، اللي فات مات. انا شعلت الشمعة هذه النايب، انا غير نهضر زوج كلمات، خليني 3 دقائق ومن بعد نهضروا. القياس هذه والتقييس هذه رانا شبعنا منها. القياس هذا يقول زيد، قول له دخل في هذه دراهم، يوزنوا، يبداو يوزنوا دراهم وصاي، دخل في القياس تاعو هذه يزيد. دوك انا النايب هذا راني نشوف فيه الحكومة راهي مش تحترمه كاع. دوك انت هذا اللي يحرشوا علينا هادو الصحفيين، يقولوا لهم تاكلوا الدجاج، تاكلوا البنان، هم يشوفوا فينا شواده ولا مش يشوفوا فينا هنا؟ ما فهمتش انا. البنان راهم يجبروا فيه كاع، راهم يديروه جبار كاع، هم يجبروا به، يديروا به امور. نهار يهينوا فينا كذا، سما الناس راهي يدير في الفوضى وحنا ناكلوا في البنان. شحال عندك في ال compte؟ شحال عندك في كذا؟ ها سيدي، سقسيني على المشروع، سقسيني على امور تاع كذا. وهذه القياسه هذه اللي تشوف فيها ولا مشاريع ولا امور، حتى الحكومه، رئيس، صلي على النبي، وهذه لازمك توافقني فيه ويوافقوا النواب، ان رئيس الحكومة هذا اللي يروح التلفزيون وما يديرش بيان في السياسة العامة وما يجيش يطرح لنا حنا كيف نربحوا العيب مع الناس في قانون الماليه. البارح الناس تحرك فيه كذا وحنا يمسحوا فينا في الخدمة بلي احنا ناكلوا في البنان وانتم كذا. وين راه موضوع هذه الجلسة؟ لا لا. هو خليني نهضر. القياسه. لا، خليني نهضر. يعني المرة يا خويا، الثالثة نقول خليني لك. نهضر على 5 دقائق تاوعي الرئيس. علاه هذا تبقى ديما تقاطعني؟ علاه طول حياتك؟ راني في الحديقة الساحرة حنا عندنا في طريقه، خلاص ما بقى لنا والو. لا لا لا، يلا ما عند رسول، خليني نهضر، خليني نعبر. اهدر في الموضوع، خليني في نعبر. الموضوع، فقط في خليني الموضوع. نعبر على روحي. لا. انا نهضر على النايب هذا اللي راهم دايرين clown، هم يضحكوا علينا، يحرشوا علينا في امور. هذه النايب هذا اللي ما عنده حتى قيمه، اللي ما عنده حتى صلاحيات، راهم يشوفوا فينا امور ولا هم نهضروا نعبروا على رواحنا. 4 5 سنين وحنا نعبروا. انا راني جبت التصويره اليوم نعبر على هادو الشهداء اللي نقدر نعبروا عليهم. يا خويا ما قدرش ما نهضروا، وشكون اللي يهضر؟ رئيس حكومة قال رئيس خايف منه ولا واش؟ اما نهضر على رئيس حكومة، ما عندي حق الرقابة عليه ولا ما عنديش؟ عندي حق الرقابة عليه، نهضر عليه. هذا رئيس الحكومة اللي يروح للتلفزيون ويعبر ويهدر على ما يجيش الا هنا ويعبر. ما تقولوا الدستور بين السياسة العامه، يجي هنا ونهضروا معاه، نستوجبوا معاه وزراء هذا. خارج على الموضوع، كلامك كله خارج على الموضوع. الموضوع هو القياسة، اما تحضر في الموضوع ولا ريح دير خطبة برا، دير خطبة لبرا برا. D'accord. السيدة حياة تياتي، لا، السيدة حياة غرم أول يعني ما. نحيت الوقت لكن.